اسمع لك، اذا اشوفك توصل للبيت بعد رجلك اكسرها، افتهمت؟ لك شلون تسوي هيك؟ مرت اخوك هاي. وخر. اقول لك نصري، شنو بس هذني بايع اليوم؟ بس هذني؟ قول الحمد لله. ليش ما تعرف اليوم ايش صار بالمحل؟ ليش شكو ايش صار؟ هاي بس من اطلع من المحل تصير المشاكل؟ اسال رائق، هو راح يجاوبك. تمام. تعال رائق. قول استاذي، رايد مني شيء؟ اقول لك رائق، شكو صاير بالمحل اليوم؟ منو متعارك؟ لا ماكو شيء استاذي، بس اقدر اليوم انام بالمحل. قول لي شكو صاير وياك؟ اخوي ابن ام ابويا مرة تفرق بيناتنا على شنو؟ تحرش بيها، شنو ما عندي غيره؟ شب ليك شنو الحكي هذا؟ لا ليش عبالك؟ من مات ام ابويا انا عشت بذله. على كيفك اهدى. اهدى شنو؟ انا مو قدامك هنا 24 ساعة بالشغل، حتى بيوم الاجازة ما ارجع البيت، اقضيها بالشاور عاد ما يرجع اخويا. زين ليش هيك قاعد تتصرف وياك هي؟ انا اعرف ليش، ترى يطفشني من البيت على مود تاخذ راحتها. الو، شو تريد؟ هسه ذكرت عندك اخ؟ كلامك كله كان صحيح، خانتني. أنا كلش محتاجك، أريدك تجيني هسه. ها؟ يلا جيتك.